السلام عليكم خاوتي، معكم اخوكم من الجزائر. واليوم غادي نهضروا على دواوات ولا الفيتامينات اللي توجد في الطائر، الكناري ولا الحسون او طائر الزبرة، بيروش، كل الطيور ان شاء الله. نبداو بأول دواء او فيتامين، الادي 3 او. هذا المنتج طبرني احسن منتج ان شاء الله. ادي 3 او مكمل فيتاميني و يسخن الطائر للتزاوج. كاين منتجات اخرى مثل هذه ادي 3 او ايضا، لكن منتج آخر من بلد آخر. كاين الكثير من الأدي 3 أو المنتجات، لكن أنا أنصحكم بطبرنيل. طبرنيل هو المنتج المعتمد عليه، منتوج إسباني جيد جدا. وهناك أيضا الفيرتيفيت. فيرتيفيت منتج من فيرسيلاجا، منتج معتمد عليه أيضا، وفي الداخل يوجد كبودرة. اسمحوا لي خوتي. الفيرتيفيت دواء جيد لتسخين الطائر للتزاوج. وهناك أيضا النيكتون، النيكتون اس والنيكتون او. النيكتون اس والاو هادو منتجين جيدين جدا. أنا عرفتكم على 3 أدوية جيدة جدا، ولم أستعمل الأدوية أو لم أعرفكم على الأدوية الغير جيدة. هذه الأدوية منتجات استعمل ولا تخف، منتجات جيدة جدا. الأدي 3 او والفيرتيفيت والنيكتون اس والاو. وإلى هنا وصلنا إلى نهاية الفيديو، وإن شاء الله تعاونونا بلي كومونتير، لي جيم، أبوني في لاشين يوتيوب. والسلام عليكم.